المشاهير. كونوا معنا كل أسبوع يوم الجمعة بين الساعة 9 و10 مع برنامج مع المشاهير. إعداد وتقديم علاء الجوهري عبر كلام صوت الحلم وراديو المشاهير اللبناني. مع المشاهير. نورتينا اليوم رد Awards، يعني على طول متألقة، زوجك الممثل الرائع. الله يخليك، نورنا يعني. شكرا. شو هالبدلة الحلوة؟ قدمي. ما شاء الله عليكم، الفستان الرائع. نيكول، شو بتحضري حاليا؟ عم بحضر غنية جديدة، أغنية single مصرية. قررت اسم الأغنية، قررت أعمل كلمات الشاعر الصديق أمير نعيم، أكثر من تعاون لي معه، الملحن برأيي المبدع ال unique عمرو مصطفى، وتوزيع توما. توما عمل لي أغنية كنت بحالي ثاني مرة عم نتعاون مع بعض، وهلا بدي أصورها على راديو ببيروت. مبروك يا سلف، نتمنى لك الف خير. شكرا. شو عم تحضري حاليا؟ هيدي الأغنية لا هلا جاهزة، لا هلا أنا هلا بشعرت إنه ما حدا دور مع بعضك. هلا بقول لك، أول شيء بشعرت ما حدا هلا عم ببلش يصور، كله طالع بده يرتاح، فمن بعد ما ناخذ vacances مثل ما بيقولوا بنبلش نفكر نقرا ونشوف العرض الأنسب. في وقت، في وقت، في وقت. هيدي الغنية. أنا الليلة عم شارك. هلا نعمل اللي علينا والباقي علينا. ممثلنا شو عم تحضري حاليا؟ صورت مسلسل اسمه سوا، رح ينزل على محطة عربية لبنانية قريبا، بنعلن عنها بس يتم الاتفاق، مع هني سياح، اخراج شارل شليلة، انتاج شارل شليلة، شيلاي Production، كتابة ريني فرانكويز، قصة تأليف مش اقتباس، ان شاء الله عناصرها على المستوى الفني والتقني، بليق بالتجارب الدرامية اللي عم تصير مؤخرا، ونوعد الناس بعمل حلو. بالتوفيق ان شاء الله. مستمعينا الكرام على راديو مشاهير اللبناني، نحن موجودين اليوم بالدردا Awards وشفنا مرأة العام الجميلة ايفا ستيفان مقدسي، نورتينا اليوم. اهلا وسهلا حبيبة قلبي. يعني ما شاء الله جمال وابداع وتألق. ميرسي. الى اين ايفا؟ ما حدا بيعرف. ما حدا بيعرف. معقول نشوفك بمجال الغنى؟ لا اكيد لا. لا. أنا إجمالاً هلا سيدة مجتمع. نعم. بمجال التجميل، وقدرت أدمج بين الاثنين. عم بكون عندي كثير اجتماعيات، وعم بلتقى مع الست اللبنانية بعدة أماكن عامة واجتماعية ونشاطات. عم قوم بدمج النشاط الاجتماعي مع النشاط التجميلي لحتى أقدر ساعد المرأة اللبنانية لحتى تقدر تشتغل على حالها من جوا ومن برا. قد ايه اليوم الجمال الخارجي بيلعب دور بحياة المرأة؟ نحن بعصر الجمال. نعم. وأوقات لمسة بسيطة بتقدر تغير الشكل الخارجي، بس للأسف عم يتحول لتشويه أوقات. نعم. مشان هيك يعني لازم المرأة تعرف تاخذ بنصيحة حدا، ونحن عم نقوم بنشاطات مكثفة وتدريبات مشان نساعدها لحتى تقدر تهتم بشكلها، لأنها عم تتواجد بعدة أماكن. نعم. والضروري إنه يكون شكلها مرتب. نعم، معقول نشوفك بال TV شي برنامج هيك شيء؟ هيك خبرتنا على الصورة يعني مثلا. يمكن بنخليها مفاجأة. Okay، خليها مفاجأة. ايفا نورتينا اليوم على راديو مشاهير وتلفزيون مشاهير اللبناني، تحية لك من القلب. ميرسي وتحية لكم، يعطيكم ألف عافية. نحن بحاجة لهيك صحافة يعني على طول بتغطي ال event ات والعالم العربي وبتخلوا ياخذوا صورة حلوة عن بلدنا لبنان. ياخذوا صورة حلوة عن بلدنا لبنان وعن جمال بناتنا بلبنان. ايه اكيد. نورتينا ايفا. اهلا وسهلا فيك. الرائعة جدا بجمالها وبأخلاقها بطيبتها على الشاشة و live يعني. نورت اليوم الدلتا Award انا ماري سلام، تحية لكم القلب. ميرسي، تحية لكم، دائما بتتعبوا وبتواكبوا كل الممثلين والفنانين، يعني ان شاء الله دائما بالنجاح والثبات الدائم. Thank you لك. شو عم تحضري جديد من بعد ما شفنا عدة اعمال جميلة لك وشفنا عدة تكريمات جميلة لك؟ يعني ان الله راد بسبتمبر رح يشوفوا عمل جديد لإلي، رح يكون بطولة مشتركة من نجوم كلهم لبنانية، ويمكن يكون أول عمل لبناني 100% رح ينعرض لبرات لبنان. في اقول لك انه هذا الدور من بعد جذور قلت انه شو بعد بدي العب ادوار، انه كان كثير عامل booming واخذت عليه جوائز وهيك، فالحمد لله انه رجع الله رزقني دور في كثير تحدي وفي كثير رسائل مباشرة وغير مباشرة. اديته بمصداقيه بقدر المستطاع، رح يشوفوا الفقر، رح يشوفوا الشهرة، رح يشوفوا الاشياء السلبية من الفقر، الاشياء الايجابية، كذلك الامر من الغنى. في غنى؟ غنى لا، الغنى يعني المصاري مش الغناء. يعني انا معقول نشوفك بالغناء؟ هلا حاليا مش معقول. يعني شكله جمال ما شاء الله، يعني شو ناقصك؟ هلا هن هالايام هيك عم يصيروا. لا انا اذا كان عندي دور بدي اكون عم بغني فيه بغني فيه، بس انه تكون انا اخذتها carrière لإلي انه اكون مغنيه بعتقد انه صعبة، لانه انا نجحت كثير بالمكان اللي انا فيه، ما بحب انزل مرتبه واحدة. نعم، تحية لك من القلب من راديو مشاهير اللبناني وتلفزيون مشاهير علاء الجوهري، وتحية لكم وينعاد على الكل، لانه هلا هالفترة فترة نعم. اعياد للمسيحية وللاسلام، فان شاء الله بتعم بقدر المستطاع الخير والبركة والسلام بقلب الشعوب. شكرا لك، ناطرين جديدك. ونحن كمان دائما ناطرين جديدكم. الإعلامية الرائعة جدا رابعة زياد منورة اليوم Delta Awards، الفستان الرائع والجمال أكثر من رائع. ميرسي كلك ذوق، شكرا. نعم، عم بدنا نشوفك برنامج مع رابعة في شغلات جديدة، في قصص جديدة بتتحضر. ايه في هلا بعدنا مع رابعة، خلص بقى رح يبلش مع رابعة، هو program امتداد لبعدنا مع رابعة، وهو في فقرات كثير جديدة وفي كله يعني في تغيير بالشكل والمضمون. نعم. في تغيير جذري، فبنوعد المشاهدين بشيء جديد. اتجاهك نحو الاعلام، ما معقول نشوفك بدور تمثيلي او شيء هيك؟ لا لا، هلا الاعلام، هلا الاعلام، هلا الاعلام. ايه؟ ما في شيء جديد؟ لا لا. تحياتي لك من راديو المشاهير اللبناني، ومنوره اليوم ال Delta Awards. شكرا لكم، وتحية لكل المستمعين والمشاهدين بما انه راديو المشاهير. شكرا لكم، ميرسي. الفنان المبدع ملحم زين، نورتنا حبيبي اليوم بال Delta Awards. الله يخليك، اشتقنا لك واشتقنا لجديدك. اشتاق لك العافية، ان شاء الله قريبا مش مطولين ان شاء الله. من بعد غياب وحفلات بهالعيد بدنا نسمع منك جديد هيك، اشتقنا. ان شاء الله قريبا مش بعيد كثير، من عم نحضر شيء وننزله هيك ويكون على في البوم عم يتحضر؟ ان شاء الله. ايه سمعنا single لك كثير حلوة. البوم كامل ان شاء الله. نعم، سمعنا single اخرانيه هيك لك كثير حلوة جدا. اي وحده؟ نعم. هلا نازل جديد من 2014 2015 قصدي. ايه. لفيلم، هي فيلم برمضان هلا. ايه صحيح. نعم. ايه رائع جدا. الله يخلي لي اياك. طول من ابداع وصوت رائع جدا. حبيب قلبي، خلي لي اياك، شكرا. ملحم نورتنا. الله يخلي لي اياك، انا بتشكركم كثير، خلي لي اياك. هيك بالعلالي ورافع اسم. الله يخلي لي اياكم، انا بتشكركم كثير على مواكبتنا، وان شاء الله دائما بتضلوا بخير ونضل نحن بخير يا رب. شكرا. شكرا فيفيان ومراد، منورين اليوم ال Delta Awards. اهلا فيكم. كل شيء توقعته شوفك هون الليلة، بس هالغنية الحلوة الرائعة جدا عن جد، بهنيك على اغنية رائعة. الحمد لله العالم عم بتحب كل شيء انا توقعته وفاق التوقعات مثل ما بيقولوا. الحمد لله. نعم. العالم عم بتحب كل شيء عم نقدمه، بالرغم من يعني عم نفتقر للانتاج القوي، بس عم ضل موجودين الحمد لله. نعم، حنشوفها كليب هالغنية؟ ايه باذن الله مع فادي حداد. مع فادي حداد، ليه فادي حداد تحديدا؟ لانه انا كثير بحب شغله. بس فادي يعني؟ مع احترامي للجميع وكلهم. نعم. بجننوا، بس فادي حداد باذن الله. نعم. سوا. شو عم تحضري حفلات حاليا؟ شو على العيد كان؟ ايه هيدا السبت حكون مع ايمن زبيب، ومن بعدها بمغدوشه، ومن بعدها بكان، ومن بعدها برجع على الفردوس باذن الله. يعني صيف حلو. نعم، هالاغنية جميلة، كلمات مين، الحان مين؟ كلمات راشد الشيخ، الحان حسان عفوا عيسى، توزيع انس كريم، وتسجيل استوديو هادي شرارة. نعم نعم، اللي عمل الطلقة الروسية. ايه مزبوط. مزبوط. نعم. اسم كبير جدا، موزع رائع. الحمد لله. والاسماء هيدي جديدة، مش لبنانيين صحيح؟ ايه سوريين، بس كثير بحب شغلهم. نعم. بدعي لك بالتوفيق ومزيد من النجاح بيبو، بتستاهلي الف خير. ميرسي. وانت معقول اشوفك بالتمثيل؟ ايه ان شاء الله، ليش لا؟ عم بدرس. عم ينعرض عليكي شيء؟ عم نعرض كثير، بس واخيرا قدرت هيك حط براسي موضوع ادرسه يعني. ان شاء الله ان شاء الله يا رب. ميرسي كثير راديو المشاهير بتعقدوا. ميرسي حبيبه قلبي، شكرا لك فيفيان. شكرا ميرسي. اسم راقي وجميل تخلد بتزيين الشعر. نعم. الى الغناء. نعم. يعني من نظره منك والسلام، هالاعمال الجميلة. لا انا بشهد لك. لا لا انا بشهد لك، انا بشهد لك بالعشرة انك مهضوم كثير. شو نورتنا اليوم بالدلتا Awards. انتم منورينا، وانا بدي اشكركم وبدي هني كل اللي تكرموا. اول شيء هن بيستاهلوا، وقد ايه انتم ناس فظيعين، وقد ايه عم تشتغلوا لترجعوا تعملوا حياة بهالبلد بالوقت اللي المشاكل كثير كبيرة، وبنتمنى السلام للبنان وللعالم كمان. نعم، كنت مسافر بعدة دول، عملت. نعم. حفلات جدا. كان عندي حفلات، عندي حفلات بكل. نعم. الدول العربية. هلا عندي مهرجانات بلبنان، كان مهرجان مارياس أكثر من رائع، عندي بعيد الجيش أنا وفيفيان، وعندنا بجنوب أنا وفيفيان، عندي بكل المناطق اللبنانية. أغنيتي الجديدة إن شاء الله. كله أنت وفيفيان؟ لا لا بس ثاقبت، لا لا فيفيان حبيبة قلبي، لا بالعكس بتمنى بس إنه مثاقبة هيدي الحفلتين، عيد. نعم. الجيش وأغنية ثانية. أما بالنسبة ل الأغنية الجديدة إن شاء الله حتنطلق جديدة. لا أغنيتي الجديدة هلا هالأسبوع حتنطلق جديد، اسمها هالعمر بيمرق مرة وبالآخر طالع برا. الله. عيش اللحظات الحلوة وانسى اللحظات المرة. كلمات مين، ألحان مين؟ بكره بخبرك، ما حخبرك هلا لحدا. هذه surprise يعني. طيب نحن جو راد نورتنا اليوم بالدلتا Awards، وان شاء الله على طول نشوف جديدك ومن تألق الى تألق، وان شاء الله هيك نعمل تعامل نحن وياك قريبا. اكيد ان شاء الله، واكيد بوعد كل مستمعين انه حتسمعوا الاغنية من خلال دلتا. انا كثير بحبكم وبقدركم، و thank you راديو المشاهير. الممثلة المتألقة وردة الخال، رفع راس لبنان على طول وراسنا بكل شيء. نورا اليوم الدلتا Awards. ميرسي كلكم. تحية لك من راديو المشاهير اللبناني. تحية لكم.